عليكم، كيف بشرتم بخير؟ نحطكم تلاقوا فيديو جديد عن شرفي سر جيبتي. خلونا ناخذ شوي. شوفوا لي الفيديو. ميردا. Mira lo que le enseña R2, gente. Malcriado. صرت وعدي. Puta madre. ضحى لقل قح وسكتة. افتحي group على الفيسبوك وسمي حالك مطلقة للبيت بعد ما دشرتي ماكس فلتة. ضحى نزعتي سمعة العالم قدام الاجانب. انا ما قهرني غير كنيتا سوى حاله ما نعرفها شو معنى الكلمة، وهن عم يطلعوا بعض تفكر حالهم متواعدين. بكره خليه ينام معك وينشر صورك ويفكر ويقول انا ماني عرفان بالمرة. انت عم تفلتي وماكس القدير عم يغني، عم يحط شعر. لك ارحموا ماكس مشان الله. شدي على حلقة شوي التيك توك، بدي اعطيك افضل قح لهذا العام. شوفوا لي الفيديو. يسري في دمي والأنفاس، يسري في دمي والأنفاس، عامل بالطيبة. ضحى اذا قدام العالم عم تفرديه خصرك على البث، على الخاص شو عم تفرديه؟ ضرب لك بوز تفكري مريم السايح قدامه. ما ضل غير انت تفتح انت وكنيتا بث وانت وياه نايمين حد بعض. انا امنيتي اشوف قد ايه خروم بلال اخوك واصلات لوين؟ بدي اخص له اياهم بالصنت، ما من بعد ما بخصم بالصنت، لا. بدي له مربى. بدي له مربى. تخيل اخوك بلال فايت على بث كون عم يشوف شو عم تعرضي له خصرك، اوه مكيف، حاط قرونه عم ينقلها. مثل هذاك طلع مرتي عم تخوني، ها هي مرتي عم تخوني وبلال طالع، هاي اختي عم تسوي قصص حب. هيك انت بتختم القح، ولازم نحن كعرب نعطيكي جائزة لافضل ذهبية، قح ذهبية. لهذا العام. لك اموت واعرف اهلك شو ردة فعلهم، ما اتوقع شايفين شيء او خسر او شيء، شايفين الدعم خد عم ينزل له دعم هيك بس. صح. هذا نزل له اسد عم بحسب. حسب لي نزل له اسد، نزل له وردة، وردة، وردة. وقلب. شوفوا لي هالفيديو. Dudu, tú hoy súper hermosa. Gracias, نزهت، شكرا. Sí. Tú también. زبطي كانيتا قلنا الله وامره، بس الضبط كانيتا واصحابه. انت بتروحي على امريكا شهرين بالضبط الولايات المتحدة كلهم بتجيبيها معي. الشباب استحوا يزبطوا البنت وصحباتها. عم زحمة كنت انا ما استحيت صراحة، ما بستحي، عم احكي معكم جد. لهون بكون انتهى الفيديو. وين؟ اذا عجبكم الفيديو حطوا like واشتركوا بالقناة. لو عيب عليكم جد جد جد. خلينا نصير دقائق روح نسرد نسرد عادي. عم الف كل غناي اخت شلت اضحى، بس ما زبطت اخر كم track فيه مسبت قسما بالله ما بنعرف. فلت العالم والله، في واحد يجيني بالتعليقات والله فلت لي ابني عم تعلموا التحاشيك. نحن علي حرام والله بنسجل دروس التحاشيك والله، ما احكي معكم جد. شو بس بمزح، شيء بمزح. بس ضحى العريبي جد ما تروح على تقلنا عليك، اذا شفت الفيديو ما تقعد تسب جد، لا تقلنا عليك. انت كان تعطيه يسبوا علي بالامريكي، ما اعرف اسب عليهم امبارح عم يشكرون واحد يبلخ لي تطعيمه بالامريكي. يضحك ويضحك يضحك ويضحك امبارح، شكر اشكره كمان ماني عارف انا تطعيمه. ديري بالك تشطي علي الامريكي، خلص نحن عرب نفهم مع بعض. اتصلت علي واحد امريكي زندي اسوداني، شو عيب عليك. عليك لا دراويش له والله. يلا من هون كنت انتهى الفيديو. هسه خلي 3 دقائق ونص، شو رايك؟ يلا 30 ثانية نسرد عادي. شو عم يسوي له؟ عن جد التعليقات ما بكتبوا خنازير. لهون يكون انتهى الفيديو. لازم نقصه، لهون يكون انتهى الفيديو. نعطيه ال intro. لو اعطيه ما وقفوا حتى يشتركوا بالقناة يا زلمة. لهون بيكون انتهى الفيديو. عجبكم الفيديو حطوا like واشتركوا بالقناة واستنونا في فيديو جديد. و السلام عليكم. كم دقيقة؟ دقيقة و ايه لسه 10، يلا استحملونا. هدي لو انت عم تدفل علينا شايفك. مساحة فعلا، مساحة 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 وكمل. مساحة عيب عليك. لا انت عم تحط عليك بعينك. يلا هون يكون انتهى الفيديو. والسلام عليكم. يوتيوبر مغرور، كلامك مو مفهوم، عم تسبني وتنتقدني وانت احول العيون، عم تحكي ويا سلام، مو فهم بالعنوان، ابحث على العنوان بتلاقي التوأم خلطوك ابلع.